بعد بسم الله الرحمن الرحيم، مرحبا بكم العودة. وجات ديك الشوفه تخوف. ماذا بكم نشوفكم كاع تكتبوا تجبدوا ورقة وسياله، نبداو في الدرس parce que رانا retard. اليوم عاد الدخلة. انني عارفه تجبدوا. والجزائر مالهم؟ فيها الاراضي، بصح ما عندناش الشباب يحشموا بالخدمة، ما يبغوش يفلحوا. كاينه الشيء. واه mais في الخدمة. صح صح صح. هيا كتبوا، نبدا نملي عليكم الادوات ولا ربعه يكونوا حاضرين. ان شاء الله. قرعه صانيبو، قرعه جافيل، طاسه، حبيب. استاذه هادو ادوات النظافة. والله لا انا داوي راحت فيها، راح parce que اللي في مخي داك راهي liquidée، راهي liquidée كل يوم الصباح في العطلة. شتي هيا اللي يسمع اسمها يقول لي حاضر. فاطمة حاضره. حورية تاع la poste كي تجيك. وخالتي خاطر اللي فات دارت عرسها نيشان، دات immigrée عندها مرداسه كحلة. كي زعما مرداسه مرسيدس. وغادي روحكم كاع ما تعرفوش. نعرفو بالسيف.